سلام. وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وين ما كنتوا تشوفوا في هذا الفيديو، ونقول لكم مرحبا بكم في قناتي طبخ وتدابير ريمونة. الفيديو تاع اليوم عبارة عن تكملة للفيديو السابق اللي كنت هدرت فيه على روتين الجسم وروتين الوجه. كي شفت الفيديو جاني طويل بزاف فضلت نقسمه على زوج هكذا باش المدة تاع دقائق ما تجينيش بزاف كبيرة. نروحوا نشوفوا مباشرة الفيديو تاع روتين الوجه ونقول لكم فرجة ممتعة ان شاء الله. هي اوتوماتيكمون كي ندخلوا من الدار on va se démaquiller d'abord نحو المكياج. دونك انا دابيتود نحيه بهدايا. هذا عبالي كي راكم تشوفوا هكذا اولي تقولوا غالي ومنا شريتو 100 دينار اللي هي 10000 هدايا. مي واحد في الديبي حقرتو ما نكذبش عليكم كي شفتو، من بعد شفت وحده في اليوتيوب هضرت عليه قلت وهضرت ومدت غير دي كومبليمون عليه شكراتو كوم با بوسيبل. قلت بوركوا با نروح نسيي نشريه، ما خسرت والو 10000 ما دات ما جابت. كي شريتو بان والله غير خرج لي خير من هادوك زعما نيفيا وما على باليش وشنو، وريحتو تاني مليحه. وكنت خايفه تاني باسكو انا عندي بشره حساسه بزاف، كنت خايفه يدير لي زعما تهيجات ولا في لابو تاعي. بان نو والمني وندي ماكي به عينيا ووجهي وكلش هايل هذا. وتاني دوك نسيت نوتخ ديماكيون دقيقه دوك نروح نجيبه لكم. يعني رحت جبت لو دوزيام ديماكيون تاعي اللي نستعملو تاني بزاف. هذا بوكو بلوس نهار اللي ندخل عيانه للدار نعجز باش نغسل وجهي ايبان ديماكيي بهدايا ومن بعد نروح نشلل غير بالماء ني سافون ني غيان. ايبان تقولشي غسلت وجهي وينقي تري بيان ويجبد لكم كاع هذيك لاكراس تاع الماكياج اللي كاين. هذا تاني مليح هاوليكم بلوس مكتوب فيه فيزاج سما للوجه للعينين ولا لافغ شوارب. هذه سي اون ميسيلير هاي لك جايه بان ناخذوها هكذا تولي رغوه ومن بعد نستعملوها. هذه تاني هايله. ومن بعد ابخي ما نديماكيي وجهي كي ندخل لا دوش بيان سور نلحق لا بارتي فيزاج وكلش. عندي انايا نستعمل لي غوماج. في الديبي كنت نستعمل لو غوماج تاع ارنو انستيتو ارنو هذاك هايل خرج عليا تري بيان وكلش. مي فيو لي برودوي تاع لامبورطاسيون طلعوا كلش دونك كان 129000 جو كرو ولا 100 قريب ولا غالي بزاف. دونك جي بريفيري قلت بوركوا با نسيي هادوما تاع فاك ديكلا. هادو نورمالمون تاع اليس اذا ما غلطتش جاب لي ربي تاع اليس. قلت بوركوا با نسييهم. شريت تاع لابريكو شريت تاع الكونكومبر وشريت تاع هذا. انا اللي ننصحكم بهم هادوما الزوج هاد لي دو غوماج باسكو تاع لابريكو ما نكذبش عليكم كي نقول لكم وجهي ولا يشلفط. هو ما دار لي والو في وجهي بصح يحرق في الوجه تاع لابريكو هذاك حرق لي وجهي حتى داير ما خليتوش ميم با 2 مينوت رحت نجري غسلته ما عجبنيش. ومن بعد وليت خفت قلت تاني هادوما كي نزيد نسيهم سيتهم هنا في لابو تاعي كي شفتهم ما حرقوني ما داروا لي والو سيتهم في وجهي. اي بان نقول لكم هادوما دوكا جون بو بلو مون باسي. وليت ان فلاكون يجي ان فلاكون يروح اشاك فوا نشري من هاد لي دو. سورتو هذايا البنات هبال. هذا داير شوفوا كي ديروه تخلوه ان مومون في وجهكم من بعد تبداو تقوميو وديروا دي موفمون سيركولير وكلش بان كي تشلو وجهكم والله غير ترماركيو بلي بياض هذا باسكو علاش مخدوم ب هاي ليك نورمالمون بالطين الابيض. هاولي كيفاش جاي باش تشوف هاوليك. دونك هكذا نديرو دي موفمون هكذا سيركولير. هادي ابخي ما نخلوه 5 à 10 مينوت من بعد رماركيوه بلي نشمخو شويه لي بو تاع صباعتينا بالماء ونبداو نديرو هكذا دي موفمون سيركولير. بان واحد لو ريزولطا هايل
دايوغ راني هضرت عليه بزاف والله غير هايل هدايا. وكاين هذا تاني تاع كونكومبر باردون، فريمون عجبني بزاف هذا تاني. ياك نعرفوا باللي الكونكومبر مليح تاني لابو، يبيضها يعطيها نضاره ايتو. وهنا ابخي ما هضرنا على لي غوماج ايتو، مور ما نديرو لي غوماج لو غوماج بيان سور نتوما ما تروحوش ديروهم كامل، خيروا واحد فيهم مره في السمانه قوميو به وجهكم. مور ما نكملو من الغوماج بيان سور نشلو بما دافي. علاش؟ باسكو لو غوماج يعاوننا كي نديروه باش يحلنا لي بور تاعنا، ومن بعد نتوما لو كان تروحو تغسلو بالماء بارد لي بور يعاودو يتغلقو ويتكمشو. حنا لا سي با سا لو بوت. لو بوت سيك نديرو لو ماسك مور الغوماج. وهذا لو ماسك نكونسييكم به والله غير هايل هذا تاني. باسكو علاش؟ انا عندي با مال دو برودوي بصح هادو ملي خيرتهم لكم عرفوا باللي هما لي ميور malgré c'est un petit prix par rapport à d'autres produits. كيما نقولوا كاين دي ماسك تاع 2000 دينار، بصح انا لا خيرت لكم هذا واسي نورمالمون 68000 ولا، بصح هاد لو فلاكون يشد لكم باسكو كيما هنايا هاي ليك لا دات. اسمع نشوفوا هاي ليك لا دات، هو في 2017 مخدوم ما يخسرش حتى ل 2020 دونك 3 زون يقعد لكم هاد لو فلاكون. انا ديجا هنايا راهي عندي قريب عامين ملي راهو عندي ملي شريته، وندير منه ماشي تقولوا ما نديرش. هذا سي لو برودوي ميراكل كونتر المسامات الواسعه، باسكو علاش؟ يدخل اون بروفوندور، يدخل في هذوك التقابي في المسامات، ينقي واش كاين فيهم. حنا افورس نوتيليزيو ماكياج هو يدخل لنا حنا ما نشوفوش، هو يدخل لنا في لابو يوسع لنا المسامات. سي با دي بوين نوار مي يعرضوا المسامات تاع وجهنا لي بور تاع وجهنا. دونك هذا واش يدير؟ il détoxifie et purifie. Il est contre les pores dilatés. Il est conseillé. Donc سيوه ما خسرتو والو، يدير 68000 يشد لكم 3 زون ومن بعد رجعوا لي الخبر. نتوما بيان سور ماشي من لي سياج الاول تجوا ليا في لي كومونتير ومنا سيوه با مال دو فوا وتشوفوا. بصح في السمانه هذا نكونسييكم مره ما تزيدوش فوقها. هاوليك سينو كاين طفل تاني طين الاخضر، كاين طين الاحمر، سا ديبون تو تيب دو بو. كيما اللي عندهم لابو غراس يوالمهم طين الاخضر. طين الاحمر تاني مليح، انا كنت نديروه هايل، يمد نضاره للبشره، يمد انيكلا، يبينها بوريفي. من بعد مور ما نكمل بهذا اوتوماتيكمون لازم ان ماسك هيدراتون. هذا سي سكينيال ماسك اكلا دو تان. دونك كيما قلنا غوماج نحو به لابو مورت، ومن بعد ماسك ينقي لنا المسامات تاع السمانه كومبليت تاع ماكياج وهذيك الحلاله. ومن بعد موراها نديرو ان ماسك هيدراتون. ماسك هيدراتون يعاوننا باش لابو تاعنا تريح ليس، تريح هيدراتي. هايل هذا ديجا هو اسمه ماسك اكلا دو تان ويمد واحد ليكلا مور ما تنحيوه. دايوغ انا هذا ريزيرفيه نديرو هاوليك لو بو هذا سا بروف بلي مليح. هذا ريزيرفيه كيكون عندي عرس ولا تصيبوني لافي مطلصاتو في وجهي ودايراتو لو لوندومان لابو تاعي تولي كي تاع البيبي، ما نحكي لكمش منفخه هكذايا جونغ جايه بولبوز هايله. هدايا ويواسي 50000 شريتو 50000. وهاوليك هنايا يموت فان 2018 ديسمبر 2018 يسمى دوكا خلاص هذا ما نزيدش نستعملو. راني شاريه ان اوتر بو لين نكمل به هاوليك. ومن بعد مور ما نكملو بهاد لو ماسك اللي هضرنا عليه هدايا ماسك هيدراتون. هذا ما نغسلوش وجهنا بالصابون، سي ديكونسيي. مور ما نكملو كامل هادو ماشي شاك فوا تغسلو بالصابون، تغسلو شلو غير بالماء. هدايا ما دافي ومن بعد هدايا ما دافي ومن بعد هذا نشلوه بالماء دافي، وفي لافان نحكمو ما بارد تاع العين ونشلو به وجهنا باش لي بور تاعنا يتغلقوا.
تبعوا هاد لا روتين والله ما تندموا، سورتو اللي عندهم المسامات الواسعه، راني نقولها ونعاودها باسكو تهنيت انا منهم. جاوني هكذاك واحد 6 شهور حتى ل 8 شهور وانا كي مهبوله منين جاوني هادو en fin de compte c'était à cause du maquillage. دونك بالاكو كي نكملوا بهذا كيما قلنا نشلو وجهنا بالماء دافي ماشي سخون، ومن بعد اون فوا خلاص يتشلل ويتنحى نشلو بالماء بارد نخلو هذاك لو فيلم غرا على وجهنا نرقدو باسكو يعاوننا هذا في ليدغاتاسيون. من بعد بيان سور شاك نوي هذه ماشي غير كي دوشو ولا شاك نوي كل ليله تستعملوا دي كريم هيدراتونط. دقيقه من بعد هادو شاك نوي كل ليله نستعملوا دي كريم هيدراتونط بور فيزاج. هذه ماشي هي صغيره، نستعملوا دي كريم هيدراتونط بور فيزاج. بون باش نبدا راهي مخيره نبدا بهذه باسكو هذه هي اللي نحطها في المرتبه الثالثه. ما نقولكمش مليحه مي دير لافير كوميم. هذه سي اون كريم ultra هيدراتونط او توليرونس. هي مليحه تيدراتي بيان لابو. انا نديرها في الليل قبل ما نرقد ومع الصباح كي نغسل وجهي قبل ما نماكيي. هذه كملتها وانتوليكا كملتها كامل. دونك هذه واش نهضر عليها سك الي دغات بيان لابو. برك حاجه لي شويه ماشي نقول لكم ما عجبتنيش فيها مي شويه هي مليحه دوكا كيما الشتا، بصح حاجه اللي ما عجبتنيش فيها سك تخلي هذاك لو فيلم غرا على لابو. جونغ لابو تاعك تقعد تبان مزيته شويه. هذه اللي باسكو 0% سون بارابين سون كولورون سون بارفان مي اوت توليرونس ultra hydratante. يسمى مركزين لها بزاف لا ماتيير غراس. هذه سي مون امور باسكو سي اون كريم هايليك دايوغ ما تضحكوش عليا. قطعتها بالمقاس ولحستها كملتها كومبليتمون. دونك هذه لا كريم واش نحكي لكم جونغ جايه الي فات بوكو بلوس ا باز دو. جايه كي ديروها وتبداو تماسيو هكذا ومن بعد ديروا في وجهكم جونغ بالخف ديسباري بصح لابو تاعكم تقعد هكذا حنينه ورطبه وكلش وتبان شغل شتو كي تشمخوا لابو تاعكم وتنشفوا هكذاك بالسربيته تبان هكذاك توت لا جورني تقعد هكذا لابو تاعكم. هذه رياج ايزاك ار ولا ايزاك ولا هاي ليك مكتوب بو ديسيشي par les traitements hypoallergénique. هايله هذه دايوغ راني ناويه ان شاء الله نعاود نشري منها برك نكمل هذه باسكو بور لو مومون راني نستعمل في هذه نكملها ونعاود نشري هذه ان شاء الله. هذه هايله تاني كي نقول لكم نديرها في الليل قبل ما نرقد ما نسحقش ندير مع الصباح من بعد اون كريم هيدراتونط باسكو هذه دير لو رول تاعها كوم با بوسيبل. هاي ديك ثاني راني زعفانه غير تخلص. الحاجه اللي عجبتني فيها سك جايه هكذا جوغ تعبزو هكذايا تعبزو ديرو. هذه ريحتها هايله و لو رول تاعها اللي ديرو في الوجه هايل. تنوضوا مع الصباح تصيبوا لابو تاعكم كي تاع البيبي منفخه هكذايا باينه بلي شربت في الليل. هايله مغيبه. و بور لي بري اذا ما غلطش هذه دير 115000 حتى 120000. هذه دير شحال شريتها يا ربي ليسونسيال تصيبوها في لي ماغازان اونتر 70000 و 85000 هذه وتقدروا تصيبوها ب 68000. هذه برك شويه غاليه مي بون لي يحبوا يشرو بيان سور دي برودوي شويه غاليين ولا. هذه اسمها ربي هاوليك لو بري تاعها دار 315000 بصح تشد. هذه راهي عندي قريب من لافين تاع رمضان
ما كنتش نوتيليزيها كل يوم، مي دوكا كي خلاصوا لي هاد الزوج استعملتها. وبور لي بري تاع هادو ونسيت حاجه واحده اخرى. وبيان سور لي فريمون ما حبوش يخسروا دراهمهم على لي كريم هيدراتون وكلش، كاين هاديه فازلين، كاين فازلين بور تنباع اون فارماسي نورمالمون يدخلوا منها. انا ان طولي هاد التوب عنده شحال هو عندي اشاك فوا كي نحب هكذا كي نشوف فريمون لابو تاعي عيات ونشفت وكلش نوتيليزي هاديه فازلين بور. سينو ميم هذيك الفازلين تاع لي بولي تنباع بلو بصح ماشي بارفومي ولا ايفيتي لي برودوي بارفومي ديروهم في وجهكم. دونك هذيك تاني هذاك لو بو هايل تاني. ومن بعد نورمالمون عندي وصفات تاع اللي نديروهم بهذيك لا فازلين تاع لو بو ان شاء الله منا والفوق نسيت كيفاش نديرهم لكم. كاين وصفات لترطيب البشره، كاين وصفات باش لابو تاعنا كي نحبوا نبيضوها زعما رحنا للبحر ولا شفنا بلي لابو تاعنا راهي كحالت ولينا كحالش نديروها اي بان لو ريزولتا يبان لكم لو لوندومان سان فوت. دونك هنا نكونوا لحقنا نورمالمون لا فين تاع لا فيديو. ما نسيت والو، ما نسيت والو. هدايا بون على لي بري برك هدايا غالي شويه نورمالمون دوكا لحق ل 65000 الوغ انا كنت شريته غير ب 35 واحد الوقت. دوكا الحق ل 65000 باسكو هذا وحده هايل. وهادو ما نورمالمون راهم في 40 48 46 هكذاك. والاخرين ما باليش ما ننصحكمش باش تجربوهم. ماشي كي تشوفوا هدايا تقولوا ايه قالتنا. انا هضرت على لو بلو وهضرت على لو فير. هذاك لو فيولي وما باليش تاع لابريكو تاع والله ما على بالي لو كاتريام تاع واش يحرقوا كوم با بوسيبل. دونك هنايا نكونوا لحقنا لا فين تاع لا فيديو. نتمنى ان شاء الله كي بدلت لكم هذا السيستم تاع لي فيديو نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الحال. دونك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم بزاف بزاف وبقاو على خير. الى فيديو لاحق ان شاء الله. وتاني ما تنساوش بارطاجيو لا فيديو هكذا باش يلحقكم كامل الجديد تاعي باسكو راني ندير شويه ان بو دو تو باش ما تكرهوش. اللي يحبوا الطبخ راني ندير لهم الطبخ، اللي يحبوا هادو عفايس تاع لي برودوي كوزميتيك كيف وهم جايين ان شاء الله منا والفوق دي فيديو تاع مشترياتي تاع الجوالات كي راح نحوس نديكم معايا. دونك بارطاجيو لا فيديو ماكسيموم بوسيبل وديروا لي ان جيم مام هكذا واش عليها باش ما تقولوش هذه تحب غير لي جيم ولا. وما تنساوش تاني تضغطوا على الزر تاع صابوني ولا كلوش هذيك اللي قدامه منا. دونك ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير تهلاو في روحتكم. الى فيديو لاحق ان شاء الله وباي باي سلام.